حاجة غادي. شو عملت انت توا غادي؟ غسلتك الصحن وغسلتك الماعون. والله حتى مسكين يغسل في الماعون ويعاون في الدار ولاهي ويغسل وينشف، فضحاته يا ودي، خليه بستر ربي. حي دق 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 وياي نضربها صغير صغير ويحرحر، يا صغير ويغير اللي يجي مو يحرحر، اي نضربها صغير. نضربو صغير، ناكلو ماكلة وهو صغير صغير ويحرحر. اوه، خاطر الصغير هذاك نموت عليه انا الصغير. ما شاء الله يا اخي يا اخي، هنشوفوه الصغير خير. سحبوني عطوه اتساع عليه ندابسكم كاع، صايح حطيته في راسي. كاو تتصور بسورية بيت النوم، صدرها باين، جو احلى جو، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا. هيك هو. سامحنا نحن راه دخلنا عليك البيت النوم من غير ما نستأذن، désolé. يفتق السيد والله يفتق، ياكل انظف واحد هذا، نظيف على الاخر في حوايجه، خرج الشيء تبارك الله يا ودي، نظيف يفتق بنظافة، انظف واحد في الكرة الارضية. انا ماشي بنت القحبه، انا غير قحبه. لا لا، انت ماكش بنت القحبة، انت القحبة بيدها. يا لا ماكش ظريفة ما شاء الله، قحبة كبيرة، قحيبة ما شاء الله عليك يا قحيبة. And they called it puppy love. Oh, I guess they'll never know. صحة صحة للكليب يا زبي، صحة صحة، يمطق في الشفايف ويلحس فيهم، مستانس الكليب. صحة يا بابا صحة، قطع قطع الشف. واحد جديد لقيت الطبطبة، ولو ما انتش بعيد احكي. ملا طبطبة وملا هي هذه محترمة، بنت محترمة يا ابني، محترمة أوي أوي هذه بنت ما شاء الله عليها، سروال محترم وهي محترمة، بنت عيال يا ابني. الدنيا مدعوكة مناكة وهي توري فينا في الترمة نتاعها. السلام عليكم، معكم عبد الرحيم، فيديو جديد. اليوم نعلمكم كيفاش تحط ال charge في ال prise. هنشوفوا بعضنا. نجيبو charge، واهو charge، نمشيو بحذا prise، نزيدو نص بحذا prise كيما ترى فيها prise، نوصلها هكا هكا، نوصلولها، نحطو charge بحذا prise، ندخلو ذي الأولى وذي الثانية هكا، بعد نعملها هكا، اكس عليها، اعطيها ضربة قاضية هكا. ديك فهمتني، ما عرفناش كيفاش نحطوه ال charge في ال prise، déjà انت دليتنا فهمتني كيفاش نحطوه. طلبنا ستيك ما قالتناش، طلبنا الناس الكل، قعدنا نفركسو كل زوز نقب ذوك نتاع ال charge كيفاش يتحطوا. يبارك لك وكاو، يبارك لك، يعطيك الصحة، très très bien. وصل هكاكا ولدي، تو تنجح، عندك نجاح كبير ياسر.